FM، الكلمة ليك. عملنا في كل ولاية معناتها تنجم تقول un responsable chef secteur في كل ولايه، في نابل، في سوسه، في بنزرت، في الولايات الكل pratiquement. توا عملنا معناتها ال chef secteur هذاك يلم ال groupe نتاع الولاية هذيك في الماتشوات الصغار، ونحاولوا في الماتشوات الكبيرة كما الكلاسيك ولا كما الديربي ولا ماتش كبير في ال Champions League نحاولوا نعملوا لمه كبيره، نلموا معناتها الاولاد من الجمهورية الكل يجوا نتفرجوا. كما dernièrement عملنا في ماتش الكلاسيكو اللي فات le 21 نوفمبر 2015 في سينما الكوليزي، لمينا presque العباد جات من الجمهورية كامله، من بنزرت، من جربه، من تطاوين، من لمه كبيرة معناتها. من مستير، سوسه، لمه كبيره، وجاو les médias الكل، معناها pratiquement برشا، معناتها كيفاش نقولوا اجواء كبيرة كانت وتلموا برشا. اجواء كبيرة وجاو قريب 1200 محب، معناها الكل شعار واحد وجمعية واحدة يحبوا ريال مدريد. Cap FM، الكلمة ليك.